حصلت في فرنسا يوم 10 سبتمبر 2025. لا مدارس لا نقل لا صحة ولا تجارة. اليوم نفهمكم بصح قبل ما نبدا ما تنسوش تخليونا متابعه باش كل يوم تلحقكم معلومه جديده. الحكايه كامل بدات عند الوزير الاول الفرنسي اللي هو فرانسوا بايرو، اللي اقترح مشروع الماليه الجديد لعام 2026. هنا كلش راهو عادي حتى تبداو تقراو في هذا المشروع، وين قرر انه يقلص الميزانيات في عده قطاعات رئيسيه في البلاد، وهذا باش يعاود يرفد الاقتصاد الفرنسي ويحميه من الانهيار. بالعربيه قال لهم لازم نتقشفوا باش ما نطيحوش في الارض. حبسش هنا برك، وانما زدنا حالهم دو جورني فيغي اللي هما العطلات المدفوعه الاجر، وعده اشياء اخرى موجوده في هذا المشروع واللي ما عجبتش الشعب الفرنسي. وهنا بدات الهضره في مواقع التواصل الاجتماعي على اضراب شامل يوم 10 سبتمبر، وسموا الحمله تاعهم بلوكونتو، والهدف تاعها هو عمل شلل في كل القطاعات الرئيسيه في البلاد، اهمها النقل والصحه. معناتها ما كاش تنقل، ما كاش حافلات، ما كاش قطارات، وفي نفس الوقت الاطباء تاني يديروا اضراب وما يخدموش، وحتى لي سوبيرات ولا غروند سورفاس ما يخدموش، يفتحوا بصح ما يبيعوش. وهذه الحاجه بالرغم من انها بدات غير في مواقع التواصل الاجتماعي لاقت رواج كبير ودعم كبير من عند الفرنسيين، والدوله الفرنسيه لليوم مازال ما عرفتش شكون راه وراء هذه الحمله. الشعب كامل راه ناوي يخرج يوم 10 سبتمبر ويشل القطاعات الرئيسيه للبلاد. قرارهم راح يكون المقاومه السلميه، وانه الشعب هو اساس القوه واساس الاقتصاد في البلاد. واكثر عباره راهي تدور على هذه الحمله هي انه نقعدوا في ديورنا نحكموا ولادنا ونخبيو دراهمنا. كاين ايضا بعض النقابات في الدوله الفرنسيه اللي راح ينضموا لهذا الاضراب سواء 10 سبتمبر ولا يوم 18 سبتمبر ايضا. المهم الحاله ماهيش كامل باينه وماهيش تعجب في فرنسا، واحد ما على بالو واش راح يصرى في هذاك النهار، والدوله راهي متخوفه انه يعاود يصرى واش صرا في 2018 مع لي جيلي جون. وواحد ما على بالو الا راح تنجح هذه الحمله تاع شل القطاعات كامل في يوم واحد وشحال راح تدوم وكيفاش راح تخلص. تنسوش تخليو لي رايكم في الحكايه، ودوك ما قاعد لي غير نقول لكم تشاو.